مرحبا، أنا موسى وبهالفيديو رح أحكي لكم عن تجربتي كسائح ببرشلونة. فإذا كنت حابب قريبا تروح على هالبلد وحابب تجمع شوية معلومات عنه فجيب ورقة وقلم وتعال. مين مننا ما بيعرف العاصمة الكتالونية برشلونة؟ هالمدينة الصغيرة فيها عدد كتير كبير من المعالم السياحية اللي بتقدم لك إياها كسائح، لدرجة إنه وقتك غالبا ما رح يكفيك لتشوف كل شي حابب تشوفه. لهيك أنا رح أعرض لك بهذا الفيديو أشهر الأماكن اللي فينك تزورها وأحكي لك عن تجربتي الشخصية فيها. الفيديو حيكون مقسم لثلاث أقسام، واللي هي أكثر ثلاث مواضيع بتهمك كسائح بأي بلد رايح تزوره: المواصلات، المعالم السياحية اللي بيقدمها البلد، طبعا الأكل. رح نبلش بالمواصلات. أول شغلة بنفكر فيها بعد ما ننزل من الطيارة وكيف بدنا نروح على الأوتيل. برشلونة مدينة مو كتير كبيرة والمطار ما بيبعد كتير عن السنتر تبع المدينة، لهيك إذا حبيتوا تاخذوا تاكسي فلازم تتراوح بين 20 ل 40 يورو، مو أكتر من هيك. يا أما بتحبوا تروحوا بالقطار، بأي محطة قطارات أو مترو بتلاقوا ماكينات موجودة تقطعوا فيها الكرت. ماكينات القطار الكبير اللي بياخدك من بلد لبلد أو من المطار للبلد تختلف عن ماكينات المترو. نحن حاليا ببرشلونة سانس أو المحطة الرئيسية للقطارات. من هون إذا حابين تروحوا على المطار أو على مدينة تانية في ماكينات مختلفة عن اللي بتلاقوها بالمترو. هون بتقطعوا التذاكر للقطار الكبير من مدينة لمدينة أو للمطار. هلا ماكينة التيكيتات تبع القطار اول شيء بدهم اسم المنطقة اللي رايحين عليها، غالبا بتكون الايربورت اللي هو هون، او بنكون رايحين مثلا على مدينة ثانية اذا حابين فينا كمان بس نعطي الاسم. بنحدد المكان اللي رايحين عليه او بنعطي الاسم وبنحدد عليه فالديدار. شيكو من الازرق بناخذ الاحمر. إذا رايحين وان واي ناخذ التيكت ادولت وان واي، إذا رايحين وراجعين أرخص لنا إنه ناخذ الريتيرن. نروح على الريتيرن بنحدد كم وحدة بدنا، إذا وحدة أو تنتين، وهلا بقى بندفع يا إما بالكارت أو كاش. أما بالنسبة للتنقل داخل البلد كل شيء بتحتاجوه هو موبايلكم، جوجل أو أبل مابس، بتعطوا العنوان اللي حابين تروحوا عليه وبتختاروا التنقل بالمواصلات العامة. بيعطيكم الباص أو المترو اللي لازم تاخدوه، والمترو أو الباص دائما بيجوا على الموعد، كتير منظمين دقيقين. تيكت المترو نفسه فيكم تستخدموه بالباص. دائما محطة المترو في ماكينات بتبيع هاي التيكتات. التيكت سهل كتير مشترياتها، يعني هاي الماكينة هون تلاقوا منها كذا وحدة، أحيانا هلا في بس سنتين. إذا بدكم تاخدوا 10 جورنيز بحق لكم 10 مرات تطلعوا فيها. إذا بتعرفوا حالكم مطولين أو رح تستخدموا المترو كتير فطبعا هي أرخص من إنه كل مرة تاخدوا السينجل تيكت. ال 10 جورني تيكت ب 11 يورو ونص تقريبا، والسينجل تيكت ب 42 سنت. أكيد إذا بدكم تطلعوا 10 مرات بتعرفوا حالكم فالأرخص إنه تشتروا ال 10 جورني تيكت. إذا حبيتوا تشتروها بتضغطوا عليها ببساطة، إذا وحدة بس بتتركوها، إذا تنتين بتزيدوا من هون قد ما بدكم. وبس بدكم تدفعوا فيكم تدفعوا بالكارت أو كاش. بعد ما تدفعوا بتنزل التيكت من تحت هيك شكلها، تاخدوها ببساطة وتحطوها هون. أما بالباص فرح تشوفوا ماكينات صغيرة بهذا الشكل، كل اللي عليكم انه تحطوا البطاقة من فوق محل مسهم مرسوم. أنا شخصيا لما بروح على أي بلد بفضل دائما آخذ هذا الباص اللي بتلاقوه بأي بلد سياحي، اللي بيكون على شكل باص كبير من طابقين والطابق الثاني بدون سقف. بكل بلد له اسم مختلف. ببرشلونة اسمه بوس توريستيك. كل 5 دقائق بتلاقوا موقف لهذا الباص. الباص بوقف بأهم المناطق السياحية. التيكت بتكلف 30 يورو وصالح لمدة 24 ساعة. فيكم تنزلوا وتطلعوا منه على راحتكم. يساعدكم بأي بلد جديد راح تزوروا، إنه يفرجيكم المناطق اللي لازم تشوفوها وأنتم بتختاروا أي منطقة تنزلوا فيها. هاي الخريطة بتلاقوها بالفلاير اللي رح يعطوكم إياها. باصات مقسمة لقسمين، قسم اللي هو اللاين الأزرق وقسم اللي هو اللاين الأحمر. عن التيكت تبعكم بتمشيكم بالباصين. الباصات بيلتقوا بنقط معينة إذا بدكم تبدلوا حسب كل واحد وين حابب يروح، شو حابب يشوف، بياخذ الباص المناسب طبعا له. طبعا ما فيكم تشوفوهم كلهم بيوم واحد، فاختاروا المكان اللي حابين تشوفوه أو 3-4 محلات حابين توقفوا فيها وانزلوا وبدلوا بيناتهم.
أول محطة رح ننزل فيها هي محطة تلفريك مونتيويك. من خلال التلفريك رح نطلع لفوق على راس الجبل محل مو قلعة مونتيويك موجودة، وهي من الأماكن اللي بنصحكم بشدة إنه تزوروها، مو بس لأنه القلعة حلوة بل لأنه التلفريك ومنظر برشلونة من فوق أحلى بكتير. التلفريك ذهاب وإياب زائد دخولية القلعة بتكلفكم بحوالي 18 يورو. القلعة اللي شفناها من شوي كانت عبارة عن متحف. من فوق فيكن تشوفوا هاي الإطلالة رائعة، يعني قد ما كانت الكاميرا منيحة ما راح تاخدها مثل ما عم شوفها أنا حاليا. هلا أنا هون بأعلى نقطة بالقلعة. القلعة كتير كبيرة، من الأحلى الشغلات اللي ممكن تزورها ببرشلونة. ومن الجبل رح ننزل مباشرة على الشاطئ على محطة بوت أولمبيك. من الأشياء المميزة فيها برشلونة إنه فيك تنزل من الجبل على الشاطئ بنص ساعة أو بربع ساعة حتى، وفيك تتمتع بالتجربتين بيوم واحد. امبارح اخذت اللاين الاحمر، اليوم اخذ الخط الازرق. طبعا اشهر شيء بظن اللي كل بده يجي على برشلونه لازم يشوفها هي ساغرادا فاميليا، اللي هي هاي اللي هلا نحن رح نروح عليها. حاليا بالمعلم الاثري الاكثر شهرة على الاطلاق ببرشلونة، كنيسة ساغرادا دو فاميليا. رح نقرا شوي عنها. حسب مو مكتوب بالويكيبيديا بلشوا بناءها ب 19 مارس 1882. من وقتها لهلا ما خلصت. الظاهر المتعهد من عنا اكثر الشغلات اللي بتشوفها باسبانيا او ببرشلونة بالتحديد اللي بتكون شكلها مثل افلام الكرتون شوي. تعرفوا انه هذا شغل غاودي. أنطوني غاودي من الأشهر المهندسين، الفنانين، الرسامين، النحاتين. الزلمة كان فنان شعبي، كان يعمل كل شيء. هو بنى كنيسة. أي محل بتشوفوه بإسبانيا، أي بيت، أي مبنى بيكون شكله مثل أفلام الكرتون، بتحسوه طالع من ديزني. تعرفوا إنه هذا شغل غاودي. غاودي من أكثر الفنانين المحبوبين ببرشلونة أو بإسبانيا بشكل عام. المفروض كانت تخلص بال 2026 بذكرى ال100 سنة بعد وفاة غاودي. بسبب كورونا ما رح تخلص بهذا التوقيت للأسف. الكنيسة بتجنن، الصور والفيديو مو مثل الواقع يا جماعة، بتحسوها طالعة عن جد من أفلام الكرتون. رح فوت عليها بعد شوي. حاليا انا واقف بالصف. الصف مو كتير طويل لانه نحن خلال الاسبوع، يعني ما لنا بنهايه الاسبوع. التيكت تقريبا 25 يورو. بناء الكنيسه عم يتمول عن طريق التيكتات زائد تبرعات الناس اللي بتنعطى للكنيسه. الفوت بصراحة محرزة. الحابب يطلع الأبراج لفوق فيه يطلع، بس بده يشتري تيكت إضافي ب20 يورو تقريبا على الشخص.
وهيك بنكون خالصين من ساغرارا لفاميليا. بنرجع على المحطة اللي نزلنا منها اللي بعدها سانت باو. أنا هي حابب شوفها، بس بصراحة أنا حابب شوف أكتر باغ بوئيل. حديقة أحلى بكتير كمان عاملها جاودي، وهلأ رايحين نشوفها مع بعض. مهمة بعد ما ينزلكم الباص بدكم تمشوا شوي، يعني مو مثل عند الكنيسة محل ما نزلنا الباص قدامها بالضبط، بدكم تمشوا شي 10 دقايق بس. المشي عبارة عن طلعة لأنه الحديقة صايرة على جبل. إذا عندكم نافي هو بدلكم ببساطة. أنا بقلب الحديقة من جوا، اطلع لي بتروعة على برشلونة لأنه هي صايرة على جبل، فهي مطلعة على كل برشلونة. الدخل ب10 يورو، هيك شكل البطاقة. الحديقة هي كانت مخطط لها أنه تكون مشروع سكني، عبارة عن بيوت موجودة بقلب وسط طبيعي كتير حلو. بس المشروع فشل قبل ما يبلش لأنه البيوت كانت كتير غالية، والبيت الوحيد اللي انبنى هو بيت جاودي اللي عاش فيه بأواخر حياته اللي عم نشوفه حاليا قدامنا. الحديقة لا ينصح بزيارتها من رأيي الشخصي، لأنه بصراحة ما فيها شيء مميز. شخصيا لقيتها مضيعة على ساعتين من وقتك ممكن تعمل فيهم شيء أحلى بكتير. التنظيم يا جماعة، التنظيم يعني في هذا الخط للباص للتاكسي على ما أظن كمان، وهون عادي للسيارات السيارات. ومع هيك بتلاقي الأرصفة للمشاة كتير عريضة، يعني عريضة لدرجة إنه المطعم حاطط كراسي وطاولات، ومع هيك لسه في محل كتير للماشي. يعني التنظيم رائع ببرشلونة، تنظيم الشوارع الشوارع كلها مستقيمة، بتشوف أول ما بتشوف آخرته. يعني برشلونة عبارة عن شوارع مستقيمة متوازي وبتتقاطع مع بعضها على شكل مربعات. ومثل كتير بلدان بالعالم، برشلونة عندها قوس النصر الخاص فيها آركو دو تريومف اللي موجود بشارع سانت جوان، بيطل من الخلف على الجبل ومن الأمام على الشاطئ. وإذا مشينا باتجاه الشاطئ منعدي بحديقة اسمها سيوتاديلا بارك اللي بتلاقوا فيها شلال سيوتاديلا اللي بنصح كتير بزيارته، خصوصي إذا الجو حلو، بالإضافة للبرلمان تبع كاتالونيا وحديقة حيوان برشلونة زو. حاليا نحن بساحة بلاسا لكاتالونيا، محل اللي بيجوا عليه الناس يعملوا شوبينج. هون أكثر محل بتلاقوا فيه حياة، بس بصراحة يعني ما في هلا شيء كتير مميز. إذا حدا حابب يعمل شوبينج أو يطلع يتمشى شوي بالمدينة يشوفها بالليل، فهذا أحسن محل لإله. انتبهوا على شراتيكم، انتبهوا على أغراضكم. هون في كتير سرقة بهاي المنطقة بشكل عام ببرشلونة، بس بهاي المنطقة بشكل خاص. هون بهذا الشارع اللي وراي بنبلش بمنطقة اسمها غاملاس، في بارات، كلوبات، الناس اللي حابة تحتفل.
وصلنا اليوم على كامب نو. كامب نو هي الوجهة السياحية المفضلة لمحبين كرة القدم حول العالم، وخصوصا محبين نادي برشلونة. هو الملعب الرئيسي لنادي برشلونة من 1957. استضاف كأس العالم، استضاف الألعاب الأولمبية، واستضاف نادي أبطال أوروبا. في مشكلة واحدة، إنه ما في أوقات دوام محدد، كل فترة بتتغير من تاريخ كذا لتاريخ كذا، ومن تاريخ كذا لتاريخ كذا بيتغير الأوقات الافتتاح أو الدوام. جوجل مو مكتوب أوقات الدوام، بتلاقوها بالويب سايت. طلعتوا بجوجل بتلاقوا هون الويب سايت معقد شوي. من الأفضل نترجمه دائما للغة بنفهمها أكتر. أنا عندي بالألماني لأنه برتاح أكتر فيها. بالخيارات بندور على التيكتس، تور اون موزيوم. هون بنلاقي طبعا خيارات متعددة للتيكتات. في تيكت كل تيكت بيسمح لك تزور مواقع أكتر، أو ممكن مع جايد أو ممكن مع مجموعة. أنا بما أنه مو هالقد يعني من عشاق برشلونة، رح أخذ البيسكس اللي هو 26. بشوف المتحف تبعهم، وفيك تعمل جولة بالكامب نو. بس الأهم هلأ من أنه تشتروا التيكت، طلعوا على وقت الدوام، لأنه ممكن تروحوا تلاقوا مسكر. أوقات العمل بتلاقوا أنه من 1 نوفمبر ل 19 ديسمبر مثلا، من اليوم الكذا من الساعة كذا للساعة كذا. نحن اليوم من 10 للسبعة المساء، لهيك فينا نروح. إذا كنتوا رايحين بالباص رح ينزلكم أمام البوابة الكبيرة اللي بيفوتوا منها الجمهور لما بيكون في مباراة. البوابة اللي انتوا لازم تفوتوا منها على بعد 200 متر، مثل ما موضح السهم الموجود على اللوحة اللي بتلاقوها على السور قدام. ما تستغربوا إذا مشيتوا كتير لبين ما توصلوا على محل ما بتقطعوا التيكيتات، لأنه في شوية مشي، والتيكت بكلف تقريبا 30 يورو على الشخص إذا حبيتوا تاخدوا البيسك بدون أي جايد أو ميزات تانية. الجولة بتبلش بالمتحف اللي بيعرضوا فيه أهم الأحداث بتاريخ فريق برشلونة، أهم الجوائز والكؤوس، بالإضافة لصور مهمة بأرشيف الفريق. بعدها فيكن تشوفوا الملعب من فوق، محل ما بيقعدوا الجمهور لما بيحضروا المباراة لايف. والجولة بتكمل بأنه تنزلوا لتحت على العشب مكان ما بيلعبوا اللاعبين، وعلى الطريق فيكن تشوفوا كيف بيتجهزوا وبيتحضروا للمباراة، المكان اللي بيعملوا فيه اللقاءات الصحفية، وغرف التبديل اللي فيها ميني سبا، محل ما بيعملوا مساجات ليكونوا جاهزين نفسيا وجسديا للمباراة. المكان اللي بيقعدوا فيه الصحافي والمعلق، بالإضافة لكنيسة صغيرة بيصلوا فيها قبل المباراة على أمل الفوز، موجودة مباشرة قبل المخرج اللي بيطلعوا منه على الملعب. وإذا كنتوا برشلونة فان أو محبين كرة القدم بشكل عام وحابين تاخدوا معكم ذكرى على البيت، ففيكم تشتروا عشب مستعمل بمباريات سابقة على شكل مغناطيس أو إكسسوار أو صمديات وتاخدوه معكم على البيت. ملعب كامب نو خلصنا التور، وبصراحة كانت كتير حلوة. المكان ممكن يكون ممل كتير أو ممكن يكون مثل جنة لمحبين برشلونة، بس تنظيم حلو كتير. الجولة
بصراحة شوي غالي، السعر التيكت لقيته غالي شوي. حلو انه الواحد يشوف كيف اللاعبين بيتجهزوا قبل ما يطلعوا على الملعب. مثل ما قلت لكم، اذا كنتم من محبين كرة القدم وبرشلونة بالتحديد، هذا لازم يكون اول وجهة لكم بس تكونوا ببرشلونة. اليوم بما انه جو مو حلو، قررت انزل شوف المدينه من جوا، اتعرف على المتاحف اللي ما بتحتاج جو حلو لحتى نشوفها. المخطط كان انه نروح زور كاسا باتلو غاودي، بيت كبير بشارع دي غراسيا، عاملينه مثل متحف بسبب تصاميمه الغريبه من جوا ومن برا. بيعرضوا فيه شوي عن حياته، عن اعماله. هالحكي قبل ما اعرف انه سعر التيكت 50 يورو اذا حابب تشوف كل الغرف. بصراحة لقيت السعر كتير مبالغ فيه، وخصوصا بعد ما شفت صور الغرف اللي عارضينها على الشاشة برا، واللي أبدا ما بتستاهل 50 يورو تشوفها. فقررت كمل الجولة روح على المتحف المصري اللي بيبعد عن هذا المتحف مسافة شارع واحد بس، وخصوصا انه سعر التيكت فيه فقط 6 يورو اذا كنت تحت 30. بيتبع للمتحف ابليكيشن خاص فيه اللي هو مثل جايد بيشرح لك شوي عن الشغلات اللي عم تشوفها، متوفر باللغة الانجليزية الفرنسية والاسبانية. الشرح عن الابليكيشن بتلاقيه اول ما تفوت من باب المتحف، والتطبيق مجاني. وبعد ما شفنا المومياوات وقضينا وقت مع الأموات والفراعنة، كان بدنا شيء يطر الجو شوي. فأحسن محل ممكن نروح عليه بعد المتحف المصري هو الإيروتيك ميوزيوم. هو متحف عن الجنس. المتحف بيعرض الجنس بطريقة ثقافية عن طريق الفن. فيكم تشوفوا تطور الجنس من الفترات الزمنية اللي كتير قديمة لحد الآن. وبجنب انه المتحف كتير مسلي، فيكم تتعلموا كتير شغلات جديدة. المتحف بتلاقوه بشارع رامبلاس، وبنفس الشارع وعلى بعد كم متر بس بتلاقوا المتحف الثاني اللي ما لازم تروحوا فرصة وجودكم ببرشلونة بدون ما تزوروه، لأنه المتحف اسم على مسمى، متحف بيك فن. هذا المتحف من أحلى الأماكن اللي ممكن تزورها ببرشلونة. المتحف بيقدم لكم تجربة إنه تعيشوا بعالم كتير غريب، بالإضافة إنه فيكم تتعلموا كتير شغلات. ممكن تشوفوا مجسمات لناس غريبة موجودة بالحقيقة، مثل الشخص الأكثر بداني، أطول واحد بالعالم، أقصر حدا بالعالم. وأحلى شيء بالمتحف هي الجولة بالبيت اللي كل مفروشاته مقلوبة رأسا على عقب. بالإضافة إنه المتحف هو فرصة رائعة لتاخدوا صور كتير حلوة. وهلا بعد ما عملنا فتلة بأهم المعالم السياحية ببرشلونة، خلينا نحكي شوي عن الأكل. إذا كنت من محبين المأكولات البحرية فما لازم تروح عليك أبدا فرصة إنه تزور سوق بوكيريا، موجود كمان بشارع رامبلاس أمام متحف البيك فان. أول مرة أجربه لهيك ما بعرف إذا لازم أكل ولا لا، بس شكله أبدا ما بشهي. بس يلا يعني واضح انه هذا السوق لمحبين الاسماك،
لو هدول لسه عايشين الاخوه. اذا كنت من محبين الاكلات البحريه فطبعا ما لازم ابدا تروح عليك هاي المناظر. احلى شيء بهذا السوق ان هاي المطاعم اللي بتكون على الزاويه كل مكان تقريبا بتلاقوهم حاطين الاكل هيك على الجام او على الازاز من برا، وانتم بتختاروا اللي بدكم اياه. يعني مثلا بتشوفوا كيف حاطين الطبق، يعني هذا بس للعرض، فبتشوفوا انتم كيف شكله بحيث تعرفوا انه شو بدكم تطلبوا اذا ما عم تفهموا على المنيو. الاسعار بصراحه يعني مو كل هالقد رخيصه ولا كثير غاليه، يعني صايره وسط، بس كثير ممتعه التجربه لانه بتشوفوا حتى الحيوانات وهي عايشه. ما بعرف اذا الشيء حلو او لا، بس الاخ هون عايش مثلا. وهلا بدنا نجرب الاخطبوط. كثير طيب. الاخ هون علق لي راحته الصراحه لانه نازل لعبطه بايديه وانا ما عارف بصراحه اكل. تم القضاء على الاكل يا جماعه. المطعم اكله بياخذ العقل، يعني انا اطيب اكل بحري بدوقه بحياتي هو هون. المطعم اسمه رامبليرو، بتلاقوه عند المدخل. هذا المدخل فورا على اليسار. هاي من الاكلات اللي شفتها كذا مره وحبيت اجربها، يعني صراحه ولا مره شايفها بالمانيا او محل ثاني. اسمها مونس، شكلها هيك مثل السمبوسه بتتاكل سخنه. صراحه كثير طيبه، بس ما حبيت اللون الاسود. في منها لون اسود ما بعرف ليش هيك لونها، ما انصح فيها، بس طعمات الثانيه كثير طيبه. بالنسبة لساحة كاتالونيا ففيها مئات المطاعم، طبعا ما رح حسن جربهم كلهم، جربت يمكن 8 ل10، وأحسن شيء فيهم وبجدارة كان تشارليتو. أما التوب 1 برأيي كان برانش اند كيك، وهالشيء واضح من الزحمة اللي عنده. هو مطعم مختص بالبرانش أو بالفطور المتأخر. أكله كان كتير غريب وطيب، وبصراحة من أكثر الشغلات اللي زعلت عليها لما تركت برشلونة هو إني ما عاد أحسن أكل عنده. المطعم له 4 أفرع ببرشلونة، برانش اند مانش، برانش اند كيك، واثنين على نفس السياق. بس إذا حبيتوا تروحوا روح عند برانش اند كيك لأنه بصراحة التانيين لا يقارنوا فيه. وما تنسوا تطلبوا بنديكت إيكس اللي هي أطيب طبق عنده. بالنسبة لمحبين الأرجيلي مثلي، للأسف برشلونة ما فيها كتير شيشة بارات. غالبا بيكون محل عربي بيقدم أكل زائد شيشة. أكتر محل عجبني الشيشة تبعه والأكل هو أرابيان. لا وبس بالأزقة تبع المدينة القديمة المحل بيجنن من جوا، بتحسوا حالكم بقصة من ألف ليلة وليلة بقلبه، زائد من الأكل كتير طيب. اليوم ومع أنه الجو كتير حلو فأحسن شيء ممكن نعمله بهالحالة نروح على الشاطئ. حاليا نحن بشاطئ بارسلونيتا. الاشياء العلامات المميزه بهذا الشاطئ هو اوتيل دبليو. الاوتيل من افخم اوتيلات العالم. الليله فيه بتتراوح بين 400 ل 700 يورو. وانا كشخص فضولي طبعا ما قدرت ارجع من برشلونه بدون ما اشوف الاوتيل من جوا، فقررت اروح اشرب شي بالكافيتيريا عندهم وشوف الاوتيل من جوا واستمتع بالاطلالة على البحر. نحن حاليا بالدبليو اوتيل ريستورانت. للاسف ما قدرت اطلع على الروف بار اللي فوق لانه ما بيفتحوا للساعه 6 المساء، بس هون قاعده كمان كثير حلوه. اذا مو قدرانين تدفعوا 400 يورو باليوم، فيكم تفوتوا تشربوا شيء كوكتيل كابتشينو او اي شيء حابين تشربوه، تشوفوا الاوتيل من جوا وتستمتعوا بمنظر الشاطئ بالكافيتيريا اللي هون. هيك بنكون خلصنا الجولة السياحية ببرشلونة. فإذا حبيتوا تشوفوا تفاصيل أكثر فيكم تفوتوا على الانستغرام هايلايت برشلونة، فيكم تشوفوا المطاعم والأماكن اللي كنت فيها بالترتيب. هيك بنكون خلصنا الفيديو. إذا عجبكم الفيديو ضغطوا سبسكرايب لايك ودعموا القناة شوي لأنه لساته جديدة. أتمنى لكم رحلة سعيدة على برشلونة وباي باي.